هادشي اللي كنصاوبو، اللهم بارك، تفرج وحكم. هنايا تقريبا غادي نكون نضت ريحت في البلاصة ديالي وبديت كنقش فيه. هنايا تقريبا غادي نكون نقشتو مزيان، ودابا جات النوبة ديال ال bord وغادي ندير ليه ال bord، ودابا غادي نكرافيه. من بعد ما غادي نكرافيه غادي ندوز الحاشية نيشان، ودابا غادي ندوز الدوزه الاولى في الحاشيه، ودابا جات النوبة ديال الدوزه الثانية باش يصح مزيان. هنايا من بعد ما كملت لي الحاشية زوقتها، وهنا غادي نكون كملت لي الحاشية. وكي جاتكم الحاشية وباش جاي باش داير غادي نهز المقص وغادي نحسك ليه الجناب ديالو. وهنا الاولى مشات وجيت للثانيه حتى هي مشات، وبقات الثالثة حتى هي غتمشي فيها. وهنايا غادي نكون كملتو، ودابا نط الرجلين وبديت كنبريسي في الرجلين. وهنايا تقريبا غادي نكون كملت الرجلين، دزت اليدين حتى هما غادي نبريسيهم. وهنايا بريسيتهم كاملين، ودابا جات النوبة ديال العين وغادي ندير ليه العين. وان شاء الله طالع تفرجتي في الفيديو حتى هنايا، ما تنساش دير معاك شي j'aime وشي commentaire وشي partage، وخلي لينا معاك abonné، ما غتخسر والو الا خليتي abonné. بقات لي اخر ليد لي هادي وتنصوب فيها. وهنايا تقريبا غادي نكون صوبت ليه اليدين والرجلين كاملين هما هادو، وغادي نحطهم هنايا. ودابا جات النوبة ديال الركوب وغادي نركبو وما غاديش نحطو في الركوب، غادي نزرب عليه. وهنايا ركبت لي الرجلين بثلاثة، وجات النوبة ديال الدور تا وغادي نركبو، وبقاو ليا غير اليدين تا هما غادي نركبهم. وهنايا باقي كاع ما كملتو وكيفاش كيبان، اللهم بارك. وهنايا تقريبا غادي نكون كملتو في الركوب وبقاو لي غير الخراص. ودابا جات النوبة ديال الخراص وغادي نمشي للخراص نيشان. الخرصه الاولى حتى هي مشات فيها، وغادي ندوز الخرصه الثانية حتى هي مشات فيها، ودابا صوبتهم بثلاثة وجات النوبة ديال الركوب. وانت باطل لا تفرجتي في الفيديو حتى هنا، ما تنساش غبارطاجي معاك الفيديو، هادشي اللي كنصاوبو يستاهل ال partage. هنا تقريبا غادي نكون كملتو، ودابا جات النوبة ديال الشهادات خاصهم يتصبغوا. وهنايا صبغت الاولى وجات الثانية حتى هي غادي نصبغها. هنا تقريبا غادي نكون صبغتهم وغادي نديهم ينشفوا. ما تنساوش تقولوا لي هذا جاكم واش ناضي ولا لا. صحايبي الله يسهل عليك من كل قلبي. شوف قال لك واحد المثال، شقا باش تلقى، فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ اشكون فهمتيها ولا تفرجتي في الفيديو تاع هنا؟ ما تنساش دير معاك شي abonné وخلي لنا شي تعليق زوين وبارطاجي الفيديو وطاقي صاحبك، والله يسهل عليك وما تكونش حاقود حتى انت. تهلا براسك. كما العادة.